مرحبا بكم الناس الكل. الجامعة التونسية لكرة القدم في مهمة كبيرة لاستقطاب الملاعبية خاصة الشبان اللي تلعب في الأوروب وتلعب خارج حدود الوطن. نحكي على 25 ملاعبي بالتمام والكمال قاعدين يتابعوا فيهم الجامعة التونسية لكرة القدم بقيادة وديع الجري. فما لجنة فنية كاملة قاعدة تراقب في الملاعبية هذوما. ما بين ال 25 ملاعبي فما 5 ملاعبية اللي نيغوسياسيون معاهم تقدموا على الاخر وينجموا كان يستدعاهم يجيوا للمنتخب. بالطبيعة مع حنا باع المجبري اللي يلعب في مانشستر اللي نتصور أصعب واحد باش تنيغوسي معاه باش يجيب، بما أنه يلعب في اعرق نادي ما بين الانديه اللي يلعبوا فيهم الملاعبيه هذوما. دونك في الفيديو هذا باش نحكيو على اهم 10 ملاعبيه ينجم يستقطبهم المنتخب التونسي. بالطبيعه الملاعبيه اللي مزدوجين في الجنسيه، 5 منهم نقولوا احنا صغار بلغتنا، صغار اللي فماش صغير في الكوره، تتراوح الاعمار نتاعهم بين 17 و 19 عام. في الملاعبيه في العمر هذاك عملت القهر. نبدا بولي، رونالدو الظاهره، ميسي، مبابي، هالاند توا في دورتموند. بولي 17 عام هز كوب دي موند، ميسي باش يهز بالون دور، الفينومينو رونالدو كيف مبابي هز كوب دي موند، وهالاند هنشوفوا فيه فاش قاعد يعمل في ألمانيا. وبالطبيعة بالنسبة لخمسة ملاعبية آخرين، 5 ملاعبية ديجا حكيت عليهم فيديوهات آخرين ينجموا يستقطبوهم يكونوا فاعلين على الاخر في المنتخب التونسي. تتراوح اعمارهم ما بين 21 و 28. دونك بصراحه وبالرسمي كان نجموا نجيبوا هال10 ملاعبيه هذوما حتى 50% منهم. ناكد لكم اللي المنتخب التونسي نجم يتقلب 180 درجه على غرار المنتخبات الاخرى اللي كيفنا بالضبط، الجزائر والمغرب، خاصه الجزائر اللي نجحت برشا في العمليه ذي. برشا ملاعبيه من الجزائر اللي عندهم جنسيه مزدوجة استقطبوهم. أكبر مثال رياض محرز في الجزائر، وفي المغرب حكيم زياش. بالطبيعة التجربة الجزائرية كانت ناجحة أكثر، وشفنا الجزائر عملت في كوب دي موند كونتر ألمانيا، ومؤخرا هزت الكوب دافريك. كيف الفريق المغربي فريق كبير ياسر، عناصر مؤثرة على الآخر، يمكن ما عرفوش كيفاش يستغلوهم، أما نتصور يجي نهار ويعرفوا يستغلوهم على قاعدة. دونك ما نطولش عليكم أكثر، قبل ما نمشيو نحكيو على الملاعبية هذوما. كان وصلك الفيديو ما تنساش تعمل الجيم، لابوني، تبارتاجي، خلي الفيديو يوصل وتنزل على الناقوس باش أول ما هبط الفيديو تشوفوا اول ما يهبط. نمشيو نشوفوا هال10 ملاعبيه اللي نجم يستدعاهم المنتخب التونسي وينجموا يمثلوه ويقلبوا له ستيل دو جو نتاعو 180 درجه. اول ملاعبي باش نحكي عليه هو حنا باع المجبري اللي خلى برشا كلام العباد الكل تحكي عليه، الصحافه الكل تحكي عليه. 17 عام عمره، 17 عام هكا هو، فرنساوي بالطبيعه، تونسي الجنسيه، يلعب ميليو ويلعب بالطبيعه في مانشستر يونايتد العريق. الملاعب الثاني هو علي يوسف، 19 عام، يلعب في هاكن السويدي، يلعب ميليو ومزدوج الجنسيه، عنده جنسيه سويديه وجنسيه التونسيه. كان يعيطوا له ينجم يكون ورقه رابحه في المنتخب التونسي. الملاعب الثالث هو انيس بن سليمان، دنماركي الجنسيه مع التونسيه، يلعب في برودبي، 19 عام والبوست نتاعو ميليو، ملاعبي من اعلى طراز. الملاعب الرابع هو عمر الرقيق، الجنسيه هولنديه، 18 عام. اللي ما يعرفش عمر الرقيق هو اخوه كريم الرقيق اللي استدعاه المنتخب التونسي اما مثل المنتخب الهولندي. فما شبيهه كبيره برشا بما انهم اخوات. عمره 18 عام، يلعب ديفونسور ويلعب في هيرتا برلين. كان يجي كيف نجم يكون ورقه رابحه في المنتخب التونسي. الملاعب الخامس هو رمزي فرجاني، لاعب دورتموند، عمره 19 عام، يكور ديفونسور، عنده الجنسيه المزدوجه تونسيه المانيه. كيف ملاعبي موهوب وينجم ينفع المنتخب على الاخر. دونك هذم هما اول 5 ملاعبيه اللي بالرسمي يلزم يركزوا معاهم برشا باش يستدعوهم، على خاطر كان يعيطوا لهم ويقبلوا ينجموا يقلبوا برشا في المنتخب. نقعدوا نخدموا عليهم 10 سنين قدام، ينجموا زاد يربحوا برشا في المنتخب، على خاطر كي يبدا عندك ملاعبيه دي تكنيسيان، ملاعبيه كبار، ملاعبيه تفرض رواحها، تنجم تجيب لك التيتروات، ترشحك الكوب دي موند. كما نعرفوا الكوب دي موند كي تترشح له فما 13 14 15 مليار. دونك ينجم يكون انفستيسمون كبير ياسر. بالطبيعه باش تقنع الملاعبيه هذوما يلزم كما قلت عباد تعرف تحكي، تعرف تنيغوسي، عباد تفهم كوره. يلزم تشرح الملاعبيه هذوما باش تستدعاهم، تحكي لهم على الكوره، ايجابيات نتاع الكوره التونسيه. بالطبيعه تحاول معناها تحكي لهم على التجارب الناجحه نتاع الملاعبيه رغم اللي ماهمش موجودين برشا. تذكر لهم امثله نتاع ملاعبيه كيف ما قبلوش الاستدعاء، كيفاش معناها الكارير نتاعهم مع المنتخب اللي مشاولوا ما كانتش كما هي. كما مثلا بن عرفه اكبر مثال، بن يدر كيف اللي كان جاوا للمنتخب ينجموا يكونوا نجوم صف اول. كيف
انك معناها تستدعاه والا يقبل باش يجي المنتخب في العمر هذاك، القيمه التسويقيه نتاعو تزيد تعلى وينجم يلقى كونترا اقوى في فريق اقوى. نعرف الملاعب كي يبدا يلعب في جمعيه وهو ماهوش انترناسيونال، مش كيما يلعب في جمعيه هو انترناسيونال، شيء بعيد على بعضه. وباش نزيد ناكد كلامي، اكبر مثال هو مبابي الفرنساوي اللي في عامين ولا ثلاثه القيمه التسويقيه نتاعو زادت يمكن 10 15 مره، بالطبيعه مربوطه برشا حاجات كيما البالماريس اللي تعملوا، البونتوات، لي باس، لي تيتر اللي تجيبهم، والاضافه اللي تقدمها في الكلوب نتاعك. دونك نمشيو نشوفوا بالرسمي مبابي قداش زادت القيمه التسويقيه نتاعو في يمكن في 4 سنين. نشوفوا لنا بار اكزومبل اول ما بدا يلعب في موناكو يسوى 50,000 اورو، معناه يجي 150 مليون، عمره 16 عام، عمره 17 عام 250,000 اورو. بعد عام اخر ولا يسوى مليار، بعد عام اخر ولا يسوى مليار ونص. كيف في موناكو العام اللي بعده 4 مليارات نحكي بالطبيعه بالاورو، بعدها 10 مليارات في عام ولا اقل من عام ولا 35 مليون دورو. كي مشى لباريس سان جيرمان القيمه التسويقيه نتاعو معناها ارتفعت من 35 ل 90 مليون دورو، بعدها 120 تعدت في 120، وقت اللي هز كوب دي موند زادت 150، بعدها 180 وصل حتى ل 200، كمل 200 من بعد تحسها لنا في بريود الكورونا تحت شويه ووقفت في 180. دونك شفتوا القيمه التسويقيه نتاع الملاعبي حتى كي يبدا عمره صغير تنجم ترتفع على الاخر. دونك اللاعبيه اللي نحكي عليهم عمرهم 19 عام، مبابي تو عمره 21 عام، اما في عمره كما شفتوا القيمه التسويقيه نتاعو ضعفت برشا مرات، كان باش تخليهم على راحتهم يكوروا في النوادي نتاعهم باش يقدموا مردود كبير نتصور، على خاطر اللاعبيه موهوبين باش تشوفهم العالم، باش تشوفهم ليكيبات والسوم نتاعهم يرتفع. دونك راسهم ينجم يكبر، ذاك علاش لازم تستقطبهم من طوع، خاطر عادي من بعد كان اللاعب يتحط من بين دو شوا هو قاعد يبيرفورمي في ليكيب نتاعو، تحطه في شوا من بين تونس وفرنسا، اي واحد باش يختار فرنسا على خاطر معناها الاضواء اكثر. لاعبيه عالميين، الكلاسمون مونديال كيف ايكيب ناسيونال تلعب في كوب دي موند كل عام معناها. دونك بالنسبه لي هو ينجم يحقق الطموحات نتاعو. حكينا على 5 ملاعبيه شبان اللي تنجم تستقطبهم المنتخب التونسي، وركزنا على اهميه استدعائهم في العمر هذايا على خاطر كيف يكبروا ما عادش تنجم تستدعاهم، وبالطبيعه عطينا ليكزامبل نتاع مبابي. تو باش نحكيو على 5 الملاعبيه المتبقين باش الليسته تولي توب 10 اهم ملاعبيه تنجم تستدعاهم. واللاعب السادس اللي باش نحكيو عليه هو كريم المرابطي، 26 عام، يلعب في برمنغهام سيتي، عنده الجنسيه مزدوجه سويديه والتونسيه، يلعب ميليو كيف نجم يلعب اتاكون، ملاعبي غول ينجم ينفع برشا في المنتخب، خاصة أن عندنا فقر كبير في البوست نتاع المهاجم. الملاعب السابع هو يان فاليري، 21 عام، يلعب في ساوثامبتون، لاتيرال دروا، ينجم يلعب لك على اليمين، ساق يمنى من أعلى تيراس، عنده جنسية المزدوجة فرنسية والتونسية، إن شاء الله يجي ينفع برشا في المنتخب. الملاعب الثامن هو راني خذيرة، خو سامي خذيرة، 26 عام، يلعب في اوكسبورغ، ميليو، وعنده بالطبيعة الجنسية الألمانية والتونسية. ان شاء الله كان يستدعوه يجي ويمثل المنتخب التونسي على خاطر باش يستنفع هو وباش يستنفع المنتخب. الملاعب التاسع هو جوناثان مرواني، 28 عام، يلعب في ليون دوشير في البطولة الوطنية نتاع فرنسا، صحيح نيفو مش كبير برشا اما اتاكون، وفي 20 ماتش ماركا 13 بونتو، لاعب مهم كما قلنا، نفتقروا برشا المهاجم في المنتخب التونسي، وينجم يكون عنصر فاعل في المنتخب بالطبيعه، عنده الجنسيه المزدوجه الفرنسيه والتونسيه. الملاعب العاشر والاخر باش نحكيو عليه هو جيريمي دودزياك، عمره 24 عام، يلعب في هامبورغ، بالطبيعه اللاتيرال الجوش، ينجم يعاون على الاخر، وعنده الجنسيه المزدوجه الالمانيه والتونسيه. كما نعرفوا جيريمي دودزياك استدعوه للمنتخب، جاء لعب ماتش اما عنده برشا مشاكل اداريه، معناها في الصحافه قالوا انه صعيب باش تتحل امور اداريه وما عادش باش ينجم يلعب مع المنتخب التونسي. ان شاء الله الامور الاداريه هذه الجامعه تعرف كيفاش تحلها بالرسمي، على خاطر كان يستدعوه الملاعب هذايا خاصه لاتيرال جوش، واللي فما كونكورونس اكثر اللي باش تنفع المنتخب. دونك هذوما هما 10 اهم ملاعبيه هاكا مزدوجين بين ملاعبيه الشبان وملاعبيه نوعا ما متقدمين في العمر، اللي نجم بالرسمي المنتخب يستدعاهم ويستقطبهم، كما قلنا ينجموا يعملوا حاجه كبيره للمنتخب. دونك ربي يكون في عون الجامعه التونسيه لكره القدم، على خاطر مش سهل حتى طرف، وبالتوفيق للجميع. دونك فيديو حتى لنا وفان كما قلت لكم، ونعمل عليكم عملنا كجيم بارتاج وابوني. نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله، الفيديو يكون عجبكم، نقول لكم بسلامه.